من هون؟ انا اخوها لريهام. اخوها مين؟ يلي عدموه ولا واحد تاني؟ لا اللي عدموه. قل هو الله احد، سلاما قولا من رب رحيم. يا لطيف يا لطيف. نعم. يا ستي كانت حياتنا كلها عرس وشهر عسل، ما كان في عنا يوم عادي بحياتنا. طالما هيك ليش سافر؟ ليش ما كان يبعث رسائل؟ ليش ما أخذك معه؟ في مليون سؤال ما عم لاقي له جواب. مو بإيده، بكرة بتفهمي كل شيء مع الوقت. ايمت يعني؟ بس يصير عمري 70 سنة؟ لا، بس يصير وقت. كيف تعرفتي على بابا؟ كنت مارقة جنب البيت اللي كان ساكن فيه، وطير الهوا شالي. أنا آسفة ما كان قصدي. لا لا تفضلي. شكرا. بس ما قبل ما تسمعي هالكلمتين. تفضل.